السلام عليكم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكما ديما ضاحكين ناشطين. اليوم ان شاء الله جينا فيديو جديد، يعني مده ما لحت شي حاجة في chaîne YouTube ديالي. وشنو نقول لكم، اليوم راني في اقا اقليم طاطا، اللي vraiment واحد المدينة اللي زوينة تستاهل الزيارة ديالها، يعني كلها تقريبا نخل وواحات. ودابا ان شاء الله لقيت هنا غنمشيو ليها ان شاء الله باذن الله. وسمحوا لي مده ما لحت شي حاجة، يعني كان واحد المشكل في اليوتيوب عندي في ال chaîne ديالي، وهذا المشكل والله الا مازال، بالله المشكل مازال، احنا ان شاء الله كنحلوا فيه باذن الله. واللي بغيت نقول لكم يعني ان شاء الله باذن الله هذا الفيديو هذا غيطلع في chaîne YouTube ديالي، وغيطلع حتى في page فيسبوك اللي غادي نخلي لكم ان شاء الله هنايا. ان شاء الله تدخلوا ليا كاملين ان شاء الله، تابونا في اليوتيوب في فيسبوك عندك la page. تحياتي لكم. ودابا ان شاء الله الطريق ديالنا الى الواحات، وانتم معايا خوتي، وتحياتي لكم. جينا ديك البلاصة اللي قلت لكم فيها الواحات والنخال والماء ديال الله، كما كتشوفوا حنا في هذه البلاصة هذه زوينة، اقليم اقا، هذه سميتها اموند يا ربي. وما هضرش اموند جهة اخرى اللي صراحة عندنا شوية زيد على هذه، يعني vraiment بلاصة تستاهل الزيارة. وتا الناس ديال المنطقة ديال اقا يعني صراحة الله ناس الله يعمر لهم الدار، ناس كرامة، يعني الناس ديال الاحترام، مازال داك الاحترام كاين. شحال كتشوف في المدينة تزول الحوايج. وانتم اخوتي الاجواء كيفاش دايرة هنايا، اجواء الجبال ديال الله. هنا كاين واحد الواد في هاد البلاصة دابا غنمشيو ليه، وكاين واحد الواد صغير هنايا النخل ديال الله. وانتم معايا اخوتي، اي حاجة غنبارطاجي معكم، وما تنساوش هاد la vidéo بغيت ليه ال partage. تحياتي. جينا لواحد البلاصة فيها واحد الماء هنايا، حتى هي دار بها النخل حتى هي، يعني زوينة. والغريب في الامر هو هاد البلاصة هادي يعني كلها فيها الحوت. عاد دابا كان كيبان راه وحده فين غادية كبيرة، اما غادي جاية في هاد الجهة هي زوينة حتى هي، كما كتشوفوا دايرة بالنخل، يعني بلايص كلهم صراحة الله زوينين. وانتم معايا نمشيو لواحد الجهة واحدة اخرى، انا نقدر نوريكم هنايا. غنطلعوا مع هاد الجبال هادو ونخرجوا في واحد اخر، يعني غنشوفوا هاد الجهة هادي ونتحركوا جهة واحدة اخرى. وانتم معايا خوتي. voilà خوتي، هبطنا الجهة اخرى اللي قلت لكم عليها، تبارك الله كيفاش دايرة. ها هو دا جبل مورانا، يعني vraiment بلاصة ما شاء الله، الناس ديالها ما شاء الله، الناس ديال اقا، الناس ديال طاطا، يعني top. والله يحفظكم على التعامل ديالكم، هذه من عندي انايا، من عندي شخصيا، الله يحفظكم. كما كتشوفوا الاجواء هنايا كتضل هنا كتلقى النخيلات، صراحة داكشي تبارك الله واعر. ودابا ان شاء الله باذن الله غنمشيو لواحد البلاصة اللي دايرة كان فيها جامع علب، هي شبيهه ديال حسان بزاف ديال مدينة الرباط، يعني شبيهه بزاف، وتبناو في تاريخ واحد غير اخر ترمم مزيان وصلحوه. هذا ما بقى هكا، كاين بقى فيه واحد ديكورات اثريين غنمشيو ليهم، وراه غنمشيو لاموند واحد اخرى ان شاء الله باذن الله. وانتم معايا خوتي، اي حاجة غنبارطاجيها معكم. وواحد شوية عندكم واحد ال cinématique على البلاصة كاملة اموند هذه، وانتم ان شاء الله يعجبكم ان شاء الله باذن الله. تحياتي والله يخليكم ليا كاملين من القلب. وانا خوتي عزيز خرجنا من ديك البلاصة اللي قلت لكم عليها ديال اموند، ودابا جاي اكادير امغار، يعني اكادير امغار هي اللي فيها ديك الصومعه اللي دايرة بحال شكل حسان، يعني هنا كتبان شوية، يعني الاسم ديالها اكادير امغار. عاد تفكرتها حيت كنت déjà جيت ليها شحال هادي، شي عامين دابا، درت واحد الفيديو فيها صراحة ما عجبنيش، ما كانش ال moral. ودابا ان شاء الله ندخلوا ليها ان شاء الله ونشوفوها كاملين ان شاء الله. وانتم خوتي معايا اي حاجة نوريها لخوتي. voilà خوتي، دابا جينا اكادير امغار، يعني جينا ليها من القلب ديالها كما كتشوفوها هي. كما قلت لكم التاريخ ديالها تبنات هي وجامع الحسان ديال الرباط، تبناو في نفس التاريخ في نفس la date. من هاد الجامع دايرة كامل كانوا هنا الناس كيتوضاو، وكان جامع تبارك الله مبني كامل داير بهاد الجبل هذا. وانا هاد البلاصة هادي كنت déjà جيت ليها ودرت فيها تصاور وفيديو صغير اللي كنت لقيتو في يوتيوب. يعني vraiment واحد البلاصة تستاهل الزياره. كنقولها شكرا على الناس ديال المنطقة ديال مدينة اقا والناس ديال طاطا، يعني vraiment الناس مربيين، ناس بزاف بزاف ديال الحوايج صراحة الله، يعني ما شاء الله عليهم. وانتم معايا خوتي التقطوا بعض الصور هنايا وانا معكم احبابي. عزاز من بعد ما خرجنا اكادير امغار لقينا هاد البلاصة هادي اللي كلها نخل، يعني صراحة الله سهل انها تشاف. وقالوا لنا كاين واحد الواد هنايا، غنمشي نشوفوا على الله لقينا عامر ما كانش عامر، نشوفوا حاجة واحدة اخرى ان شاء الله. وانتم معايا خوتي، تحياتي. voilà خوتي العزاز، هبطنا لهاد الواد هذا لقيناه هنايا اللي قالوا لنا عليه، يعني واد صغير ولكن داير به تبارك الله النخال وزواون. ودابا ان شاء الله نخليكم تشوفوا هذا الواد هذا وتشوفوا اكادير امغار وامون حتى هي تشوفوها ان شاء الله كاملة في واحد ال cinématique. وانتم معايا خوتي وتحياتي. يعني vraiment واحد الجو top هنا ديال ال top. العزاز من بعد ما شفتوا ال cinématique على اموند وعلى اكادير امغار، وبغيت نقول لكم هذا هو نهاية ديال الفيديو، ونتمنى ان شاء الله نكون ان شاء الله خفيف عليكم ان شاء الله. وكما قلت لكم la vidéo ان شاء الله غيطلع في اليوتيوب هو الاول، من وراها غيطلع ان شاء الله في الفيسبوك ديالي اللي غادي نخليه هنايا هو الانستغرام. اللي بغى يتواصل معايا او يدخل عندي مرحبا به خوتي العزاز. الله يحفظكم كاملين وتحياتي لكم. عندكم رشيد. وبغيت نقول لكم واحد الحاجة، يعني الاسم القناة ان شاء الله باذن الله غادي يتبدل، غادي يولي الزغاري فلوق ان شاء الله باذن الله، ما تبقاش رشيد راي. وهذا هو يعني شنو نقول لكم، الله يحفظكم. تحياتي ولاد بلادي كاملين، بلادي المغرب من طنجه حتى للقويره، الله يحفظكم اخوتي وتحياتي لكم. وشكرا خاص للناس ديال اقا على حسن الاستقبال وعلى الكرم ديالهم وعلى اي حاجة فيهم زوينة، الله يحفظكم اخوتي. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد في مدينة واحدة اخرى ان شاء الله باذن الله. تحياتي لكم والله يحفظكم.